اللهم صل على محمد وال محمد. مستمرين في برنامجنا مع. السلام عليكم، شلونك استاذي؟ اخبارك؟ الحمد لله. احنا طبعا نشكركم ونشكر جهودكم، هذا جاي تعبون ببلدكم وما جاي تقصرون، ورحم الله والديكم. شنو حلمك بالعراق؟ ها؟ حلمي. حلمك شنو بالعراق؟ حلمك بالعراق شنو؟ حلمي بس يتحسن وضعنا احنا العمال احنا كعمال يتحسن وضعنا. يعني من ناحية شنو يتحسن وضعك؟ رواتبنا. راتبك ايش قد؟ بس احنا اجور بعدنا حتى لحد الان ما مثبتين، شو اسمه، تثبيت بعدنا ما مثبتين. يعني شو اسمك انت؟ كرار. كرار شنو؟ كرار عباس. احنا نريد من مجلس البلدية يعني يثبت لنا كرار عباس، وجاي يشتغل هاي العصرية بشارع البياع، خطيه راتبه ما متثبت، يعني نطلب من يثبتون راتبه. شو اسمه، اسمك الثلاثي؟ كرار عباس فاضل. كرار عباس شنو؟ فاضل. كرار عباس فاضل قاعد يتعب بهايه ودا ينظف بالشارع، نريدكم من الان تثبتون اسم كرار فاضل عباس، وشكرا لكم ان شاء الله يا رب. ها؟ كرار عباس فاضل، الله يوفقك حبيبي.